واحده تقريبا. بس خلينا اروح للتانيه بعدين هرجع لها تاني. يا جدعان المانجا دي جامده قوي، المانجا دي جامده قوي. ايه القرف ده يا جدعان؟ في ايه؟ دي وحشه يا جدعان، دي مززه، المانجا مززه قوي، والقشطوطه معجنه تحسها يعني، عارف لما تكون القشطوطه بايشه، انا مش عارف، وحشه قوي، وحشه قوي ومززه، المانجا طعمها وحش، في فرق كبير جدا بين دي والتانيه. ما ده لو طلع بلبن يبقى يعني حرام عليهم والله بعد كل البروباجندا دي. خلينا ناخد واحده تانيه عشان ما نظلمهاش. يا جدعان انا واخد مانجا كويس. لا انت دي تعبيط يا اسطى. دي ما فيهاش مانجا دلوقتي، بس يعني فيها عصاره. لا لا لا، مانجا وحشه؟ ولا تديله منديل تنفذ يا عم. المانجا وحشه والكريمه اللي بتاعها تقيله قوي، طعمها غريب، انا مش عارف، المانجا مززه قوي كمان. فلا بالنسبه لي ده طبعا ده لا يقارن بالتاني، الاول 100%، الاول 100% طعمه رهيب.